اخ، هسه صار شو استفاد من المدرسة؟ دخلنا بالطب، يوميا ما نجاوب بالامتحان وراسي يوميا مكتول. خلنا نبطل والعب طوبة واستفاد فلوس، هي الطوبة هم بيها فلوس. يلا. عباس، الله جابك، كل الحكي سمعته وعاشت ايدك. انا منتظر هاي اللحظه، اريدك تبطل من المدرسه، انه ما بيها تخرج وما بيها كل شيء، كلها كلاوات بكلاوات. فاريدك تلعب طوبة وتصير عندك فلوس وتعيشنا وتطلعنا من هذا العراق، وانت كفو اذا صرت لاعب مثل يمين يمان وميسي. لا والله ما يبطل، انا اقول لك من الاخير، انت اول شيء ما تشتغل، ما معيشنا، هو اريده يعيشنا. عمي ما يبطل من المدرسه، اريده بالمدرسه، مدرسه بيها تعيين، يصير مهندس، يصير طيار، يصير دكتور، يصير كل شيء. ما تخلى بالطوبه. الطوبه شو استفاد من عندها؟ كل شيء ماكو وبعده صغيرون. هذا الحكي اللي علي قلته انا بعد. شنو؟ لا والله، شنو تردون تبطلوني؟ شنو ما تردون تخلوني اكمل حلمي واصير لاعب مثل لامين يمان؟ لا والله لو تموتون، والله الا اكمل حلمي واصير مثل لامين يمان. بسيطة والكم. انا ما مسموح لك تحكين هذا الكلام، فهمت؟ لا يبطل، ما يبطل، لا يبطل، واريد يصير رياضي ويرفع اسمي، وهاي طوبك بيها فلوس وبيها كل شيء، حتى كوس. ماشي، بس ما يضرب المدرسه، ضرب المدرسة وتخرج وما كلها تعيين ولا واسطه. خله طوبة طوبة احسن، عمو يصير رياضي. وحق هذا الله بخيمة الزرقاء، اذا شفته يلعب طوبة وما مستفاد فلوس، اعاقبه عقاب قبل لا اعاقبه الله. فهمت لو لا؟ قولي. ابوي. ابوي. وين الفلوس؟ شو نسويها؟ تشتري طوبة. تشتري طوبة؟ ايوه، تتمرن. صار تدلل، هاك هاي ورقة، هاي كلها لك، تشتري طوبة وتشتري dress، بس اهم شيء اريدك ترفع راسي. صح. خوش؟ يلا روح. الله كريم يا عباس، تحلم اذا تصير لاعب طوبة، وحق ربك وراك وراك، انا اخليك تلعب طوبة وتعوف المدرسة سهلة. 50 برطان 100 دولار، اروح اشتري طوبة، اشتري حذاء، اذا اضطر الامر العب ويا لامين يمان.